المباشر هنا مباشرة من مدينة مرتيل. استنفار أمني هنا على مستوى يعني حي واد المالح هنا بمدينة مرتيل، من بعد ما قامت زوجة بالتصفية ديال الزوج ديالها. بطبيعة الحال هذه 12 سنة من كتوقعت الجريمة. بطبيعة الحال فبعض التفاصيل، فالروح عزيزة عند الله عز وجل متابعينا الكرام. بطبيعة الحال فالزوج ديال الابنة ديالها هو اللي فتح الأمر، وبالتالي فالسلطات هنا بمدينة مرتيل فهي فتحت التحقيق مع الزوجة، وبالتالي تم اكتشاف هذا الرفات، هذه الجثة ديال الزوج اللي كانت مدفونة متابعينا الكرام في البئر ديال المنزل ديال العائلة لمدة 12 سنة متابعينا الكرام. استنفار امني هنا على مستوى حي الواد المالح هنا بمدينة مرتيل، من بعد يعني ما تم اكتشاف يعني الرفات ديال الزوج متابعينا الكرام. طبيعة الحال فالشرطه هنا استعانت يعني بالشرطة العلمية والتقنية، وكذلك بالكلاب البوليسيه المدربه لمتابعينا الكرام، فهي يعني وصلت قبل قليل الجثة ديال الزوج، وتم النقل ديال الرفات يعني من اجل اجراء التحقيقات اللازمة متابعينا الكرام.